السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة وصفات نورية. اليوم إن شاء الله نحضر لكم les chaussons ب la pâte feuilletée magique. هذه la pâte feuilletée أسهل la pâte feuilletée موجودة، وتخرج لنا كما la pâte feuilletée classique وسهلة جدا، sans tour وبلا عجن وبلا تعب، يعني vraiment magique. يلزم ما فيهاش مقادير بزاف، عفوا، فيه 500 غرام فرينة، 4 مغارف كبار زيت، 2 مغارف كبار خل، و250 غرام margarine de feuilletage، وتكون باردة من الثلاجة. نبداو كيفية التحضير. بسم الله الرحمن الرحيم. نفرغو فرينة أو الطحين الأبيض، نزيدو له حوالي نص مغرفة قهوة ملح، ونزيدو الخل، قلنا 2 مغارف كبار تاع خل، ونزيدو لها الزيت. 4 مغارف كبار زيت. نلمو بالفرينة، نخلطو شوية ونزيدو الماء بارد، تكون جبناه من الثلاجة من الفريجيدير. رانا نفرغو الماء ورانا نعجنو حتى نلمو العجينة بشوي بشوي حتى تلم لنا العجينة. العجينة ما تكونش dure، ما تكونش يابسة وما تكونش طرية بزاف، normal يعني. voilà هذه العجينة اللي تحصلنا عليها. جيبوا لوحة هذه ولا plan de travail اللي عندك، رشي الفرينة parce que تلصق بها بزاف المارغرين. المارغرين دايرينها في الثلاجة، مخلينها في ال frigidaire parce que لازم تكون باردة نخرجوها. نحلوها هذه بالحلال، نحلوها مليح، تكون شوية رقيقه، ماشي رقيقه بزاف يعني normal، un demi centimètre هكاك. voilà فتحناها. الان نجيبو المارغرين اللي درناها في الثلاجة تبرد، لازم تكون باردة، ونجيبو هذه la râpe سكرفاج ونربوها كامل على ديك العجينة بلا ما نوصلو للاطراف، يعني خلو غير شوية، قدر 1 سنتيمتر ولا الطرف رابيو يعني. وما كاش اسهل من هذا la pâte هايلة. انا ملي شفتها عاد نديرها vraiment ساهله بزاف، تخرج لنا كيما يعني ordinaire كيما عارفين نديروها. voilà une fois رابيوها كامل، دوكا اللي نبداو نلوبو فيها بشوي بشوي من الطرف، نلوبو حتى نكملوها حتى تخلص. غير بالعقل حتى تكمليها. يعني هذه المقادير اللي تبعتيهم يعني تخرج لكم مضبوطة vraiment 100%. نحلوها بالطول بهذه الطريقة. ونزيدو نديرو لها شغل les tours، نديروهم عاود ونعاودو نزيدو نحلوها deuxième fois، المرة الثانية بهذه الطريقة ثاني بالطول، طوليا. voilà مالفين نخلوها تريح في الجدار، نعاودو نجبدوها وتقعد ربع ساعة ونعاود، هذه ما تريح ما والو directement. هاي اللي كان كملنا deuxième tour، هاي اللي هنا راه واجد. تحبي تخدمي بيه، تحبي تخدمي بيها دركا، تحبي ديري لها papier film تغلقيها مليح وديرها في ال congélateur، وقت اللي تحقيها تجبديها. حنا دركا مانيش حنخبوها، نخدمو بها، نحلوها toujours dans le même sens طول. Voilà نحلو هذا l'épaisseur تاعها، هذا الارتفاع تاعها، ونجيبو هذا l'emporte-pièce. هنا فيه 9 centimes diamètre، هذا l'emporte-pièce تاع 9 سنتيم. تحبي اكبر من هكا ديري اكبر. ديرو هادو الدائرات voilà حتى نكملو كامل العجينه. هادوك الدائرات هذه هي l'épaisseur قلتها لك. درك هادو الدائرات انا نديرهم كامل في هاد السنيوه ونديرهم في الثلاجه نخليهم يبردوا، parce que انا مانيش حنعمرها درك الحشو تاعي، بس ما با بريباريتوش. Donc نديرها هكذا ونحطها في الثلاجه ونكمل العجينه بشوي بشوي، نكمل كامل العجينه اللي راهي عندي بلا ما تعجنيها. Voilà نكملو بنفس الطريقه، نقطعو هكاك هايليك، نديروهم في السنيوه. وهذه العجينه اللي بقات لي ما لازمش نعجنوها، ما لازمش نلموها نعجنوها كامل، راح نطبقوها هكذا باش تبقي كما تبقي الحوايج وحده فوق وحده هكذاك. ودركا نجيبو الحلال ورانا نعاودوها من الفوق غير هكذاك، وهي رايحه تلصق مع بعضها بعض، يعني ماشي حاجه صعيبه. هاي لك حليناها ونكملو نقطعو les emporte-pièces كيما مالفين حتى نكملو بشوي بشويه، نعاودو نطبقوها ونعاودو نكملو ونحلو حتى نكملو العجينه كامل. واش عندنا راح تقطع لنا quand même، عطات لي وقيلا واحد 25 دائره هكذاك ولا اكثر، مانيش غالطه. Voilà نكملو بنفس الطريقه، نديروها في الثلاجه. هذاك الوقت لازم تكون بارده. هذاك الوقت انا نبريباري la farce. درت هنايا بصله كبيره ولا زوج بصلات صغار، نقطعهم هكذا شغل en lamelles، يكونوا شويه صغار. نقليهم شويه في الزيت حتى يتبال شويه بصل مع شويه زيت. هذاك الوقت نزيد شويه تاع الملح ونديرو فلفل كحل وندير شويه كركم. الكركم نعاود ونقول يعني فيه منافع كبيره للصحه، c'est pour ça عندنا نديروه. ونخلطو شويه مع نار تكون شويه متوسطه، متكونش قاويه. وزيدو حبه بصله، عفوا زيدو حبه طوماطيش تكون كبيره ولا زوج حبات moyennes. انا كنت نحيت لهم القشره وقطعتهم هكذا en dés، زيدهم الفوق، نخلطها شويه ونخليها تكمل طيابها غير في عقلها. نقص لها النار على نار قليله، نغطيها وخليها تكمل طيابها حتى تنشف كامل هذه la farce من الماء، parce que الطوماطيش حتطلق الماء تاعها. نخليها تبرد ومن بعد نكملو la farce، نكملو نحلو la pâte تاعنا. نجبدو la pâte، la farce هاي اللي وجدت، نشفت كامل من الماء، خليتها بردت. الان نجيبو هذوك les rondelles اللي كنا حليناهم من الاول كنا قطعناهم. دوكا نجيب الحلال ونحلو غير في الوسط بهذه الطريقه، نحلو غير في au milieu برك تاع les rondelles، تعطينا هذا الشكل شغل نديرو la farce غير شويه، ما لازمش كثرو بزاف parce que حتخرج لنا على الطرف. Voilà نشمخوها demi-cercle تاعها بالماء صباع هكا ولا بال pinceau ونغلقوها. هنا تكوني sûre ماش حتى نحب تفتح، يعني لا تلصق مع بعضها بعض، لازم تمخيها مليح. Voilà تعطي هذا الشكل، شكل des chaussons ولا كوكا بالطوماطيش. نديرو حبيبه تانية هاي اللي كنحلها في الوسط غير شويه au milieu، نزيد la farce، نزيد شويه، ما لازمش تكثري. نعاودو نشمخوها بصبعنا. ونغلقوها هاي ليك، نغلقوها غير بشوي بشوي. انا خرجت لي شويه la farce، كثرت شويه، ما لازمش تكثري. نغلقوها ونكملو les rondelles اللي عندنا، نحطوهم كامل في السنيوه، السنيوه على قد ما ترفد، نقلبوهم بهذه الطريقه باش تعطينا شكل شباب. يعني هادو les chaussons كي ديريهم يعني روعه كما اللي يتباعوا كيف كيف، يعني وبطريقة اسهل من اللي يتباع تاع المحلات، يعني هايلة. ننصحك ديريهم وجو خفاف هايلين. من بعد اللي قلبناهم لو نجيبو la dorure، ديري حبه اصفر بيض، درت له هنايا شوية قهوة ولا تقدري شوية حليب، ولا تخلي carrément غير الاصفر ثاني تجي شباب، غير الاصفر وحده تجي حمر افضل. نطلوهم كامل بالاصفر تاع البيض ونخلوهم يريحوا. هذاك الوقت اللي يريحوا فيه انا دوكا نشعل الفرن تاعي على 220 درجه يكون سخون، نخليه 21 دقيقة حتى بعد نص ساعة نعاودو نرجعو، يكون سخن مليح مليح ال four. نعاودو نديرو deuxième couche تاع la dorure باش تجينا la couleur تاعها شابه. هايليك ونديروها عفوا وديروا هاد الاشكال، تحبي ديرهم تحبي ما ديريهمش. يعني اي شكل تحبيه، هذه فقط التزيين. نثقبوهم من الفوق، نديرو ثقبه هكذا، نحطوهم في ال four يطيبوا قلت لك على 220 درجه مده 5 دقائق، ومن بعد نقصوا لهم في ال four، نحطوا لهم حتى 180 درجه، نخلوهم حتى يحمروا من تحت ومن الفوق، لازم يحمروا من الفوق. هذاك الساعة تنحيهم، بلاصتيهم ما حماروش شعليهم من الفوق باش يحمروا، هي normalement حين يحمروا لك من الفوق ومن تحت. هاي ديك خرجوا شحال جاو شابين، جاو هايلين والبنه ما نقولكمش، يعني جاو رهاف بزاف في الهشاشه تاعهم، يعني هايلين كما يتباعوا يعني في المحلات، يعني صدقوني تخلعوا فيهم لعب كديروهم. هاي ديك نفتح لكم حبيبه، شوف كاش خرجت الداخل خاوية بزاف، و la pâte feuilletée باينة فيها هنايا ال feuilletage تاع la pâte، يعني خرج ان شاء الله يكون عجبوكم كما عجبوني انا ثاني، وان شاء الله تجربوهم وترجعوا لي الخبر. وما بلا ما نعاود نوصيكم على les partages، surtout les partages و j'aime، والى الفيديو الماجي ان شاء الله، والسلام.